يجيو معايا باش نقضيو اليوم من Carrefour Express وباش نشوفوا شنو فما des promos بمناسبة عيد ميلادو. نبداو بال liquide vaisselle جودي 9990، بلاتو العظام ب 12990. فما برومو في ليلا زاده ب 4990، 1 plus 1 gratuit. وال aspirateur pour les voitures هذيا ولات ب 18900، زيت 5 لتر ولا ب 20490. حتى في القهوة باش تلقاو برومو ب 20490 معها 50 غرام gratuit. حبيت ناخذ زاده حاجة حلوه، لقيت برومو في ال glace Ice Vegas 1 plus 1 gratuit ب 13190. Chicken Nuggets المزرعة ولاو ب 9990، donc j'ai profité من l'offre ومازالوا فما برشا des offres اخرين. جولدينا زاده فيها برومو ولات ب 8790. في الفروماج باش تلقاو برومو على Land'Or ولا ب 6290، ونلقى برومو في Gouda Majesté les deux ب 3050. ثلاثة jambon مليحة ولاو ب 5000 يعود 8580. وهكا نكونوا كملنا قضيتنا، اما راهو مازالوا فما برشا افاريات اخرين كيما في الشيبس زوز ولاو ب 4690. هي رايكم في l'affaire اللي عملناه اليوم؟ وانتم ما تفلتوش على روحكم les promos. Sinon حبيت نقول لكم اللي راهو فما pack électroménager للربح بمناسبة عيد ميلاد Carrefour Express. ما عليكم كان تسكانيو ال QR code وتعملوا les coordonnées وهكاك تدخلوا في القرعه. ان شاء الله مربوحه للناس الكل.